شفنا البانيو وجربنا القوى المتانة وجربنا الميول، والمهندس محمد هيقول لنا كلمة على الشغل اللي احنا عملناه. ربنا يكرمك يا باشمهندس حسين. انا باشمهندس حسين من اسكندريه، يعني جاي بعد يومين ما شاء الله شغل ممتاز. البانيو كان المفروض هنكسر الحمام والسيراميك والدنيا بدون اي حاجه من الكلام ده كله. عمل البانيو فوق ممتاز صراحه. تسلم ايدك، ربنا يكرمك يعني. الله شغل يسلمك. محترم جدا يعني. الله يسلمك يا باشمهندس، واحنا تحت امر حضرتك. ربنا يكرمك. لو في اي حد عنده اي حاجة احنا تحت امر حضرتك. ربنا يعزك. هنشتغل في البانيو دهوت اللي احنا شايفينه. في مشكلة في الأرضية عندنا، الأرضية فيها كسر محطوط عليها لاصق زي ما احنا شايفين، في لاصق في الأرضية. اللي بيتابع الفيديوهات بتاعتنا هيعرف ان طالما المشكلة في أرضية البانيو يبقى لازم الأرضية كلها تتقطع. حد ممكن يقول مثلا الكسر ده صغير ما يستدعيش ان احنا نقطع الأرضية كلها، بس للأسف هو هنضطر نقطع الأرضية غصب عننا، لأن الأرضية من تحت بتبقى عبارة عن حشو خشب حبيبي. أرضية البانيو نفسه بيجي البانيو كده هو طبقتين، الطبقة الخارجية اللي احنا شايفينها ده ايه اللي فيها البزابيز الصغيرة دي، وفي طبقة تانية داخلية ما بينهم بيبقى فيه لوح خشب حبيبي. لازم الأرضية تتقطع عشان نشيل لوح الخشب ده، وعشان نعمل شغل صح ونعمل يعني علاج دائم نحل المشكلة حل نهائي. لازم نقطع الأرضية كلها. احنا هنصور جميع مراحل إصلاح البانيو مرحلة مرحلة. أول حاجة هنعملها هنقطع الأرضية زي ما قلنا، وبعد ما هنقطع الأرضية هنرجع نصور تاني. اللي شاف معانا الكسر اللي كان في الأرضية وقال إن الكسر ده صغير، إزاي الأرضية كلها تتقطع على كسر صغير زي ده اهو، مكان اللاصق ده اهو كسر صغير جدا. هشوف معانا منظر طبعا يأكد كلامنا. احنا بنقول الأرضية بتبقى عبارة عن طبقتين، الطبقة اللي احنا شايفينها ده اهي، دي الطبقة ده اهي، وطبقة داخلية اللي احنا شايفينها ده اهي. اللي في النص اللي احنا شايفينه الاسود دهوت اللي عامل زي العجينة ده عبارة عن خشب حبيبي. شايفين المنظر عامل ازاي؟ ده خشب حبيبي طبعا عامل زي العجينة لان شارب مية. لوح خشب حبيبي في أرضية البانيو. الأرضية طبقتين اهوت، دي الطبقة التانية، وده الظهر اهوت، ده ظهر الأرضية. تمام، خشب طبعا، وخشب عبارة عن عجينة اهوت، عبارة عن عجينة اهي، قطع خشب بتتفتفت. شايفين دي لسه فاتحة، من الناحية التانية غامقة شوية. كتر المية طبعا بيخليها تسود بالطريقة اللي احنا شايفينها ده اهي. شايفين السباك بقى اللي ركب في فاضي حوالين فتحة الصرف، الأجزاء اللي هي الفاضية دهيت. اللي هيحصل دلوقتي إن احنا الأرضية اللي احنا قطعناها، الخشب اللي احنا طلعناه ده كله ده هيترمى، وهننضف كويس، وهنملى الفراغات اللي حوالين فتحة الصرف دهيت، وهنعمل جلسة أسمنت كويسة. وبعد ما هنعمل الجلسة الأسمنت هنرجع تاني نصور ونتابع مع بعض ونشوف هنكمل بقية مراحل إصلاح البانيو دهوت ازاي. شفنا الأرضية وازاي إن الأرضية عبارة عن لوح خشب حبيبي، وإن الخشب دهوت شرب مية لدرجة إن هو بقى عامل زي العجينة. الأرضية اللي اتقطعت اترمت، والأجزاء الفاضية اللي حوالين فتحة الصرف كلها اتملت أسمنت. عملنا جلسة أسمنت كويسة اللي احنا شايفينها دلوقتي، وكده احنا نقدر نكمل شغل. هنعمل طبقة الفايبر، هنعمل طبقة الفايبر، وبعد ما هنعملها هنرجع نصور ونتابع مع بعض ونشوف بقية مراحل إصلاح البانيو. عملنا طبقة فايبر جلاس على قد الأرضية، فصلنا الفايبر زي ما احنا شايفين، وهنكمل شغل. هنعمل أول طبقة أكليريك. الأرضية هتتعمل عبارة عن طبقتين. هنعمل أول طبقة، وبعد ما هنعمل أول طبقة هنرجع نصور تاني ونتابع مع بعض. عملنا أول طبقة أكليريك زي ما احنا شايفين، طبقة واحدة بس طبقة قوية جدا ومتينة جدا وصلبة جدا. هنشوف مع بعض مدى قوة وصلابة
الأرضية اللي احنا عملناها مع بعض، نسمع الصوت، سامعين؟ باين طبعا مدى قوة وصلابة الأرضية اللي احنا عملناها اهو. أنا بخبط حوالين فتحة الصرف وفي الجنب في الآخر خالص في الظهر، زي ما احنا شايفين في كل مكان. هيطلع حد ويقول لنا ان الخبط اللي انت بتخبطه ده خبط بسيط وما يستاهلش، يعني ما يثبتش، ما فيش اثبات ان الارضيه كده قويه. هنيجي برضو هنزود التجربه وهنيجي بحاجه مدببه اللي هي ظهر الضفر او ظهر المسطرين اللي احنا شغالين بيه، وبكل قوتي اهو هرفع ايديا وانزل. سامعين الخبطه؟ لو بانيو جديد مستحيل حد يعمل التجربه دي. لو خبط خبطه واحده بس كده في بانيو جديد هيتشرخ وهيتكسر، واتحدى اي حد يعمل كده في بانيو جديد لانه اكيد هيكسره وهيخرمه. طبعا احنا بنعمل كده اهوت بكل ثقه، واثق تماما من الشغل اللي انا عامله. الارضيه عامل سمكها كبير وفي نفس الوقت انا صاببها في مكانها على ابوها، فعلشان كده الارضيه قويه جدا ومتينه. ومش هنكتفي باللي احنا شفناه دلوقتي، احنا هنعمل طبقه تانية هتكون بلون البانيو بنفس خواص الطبقه الاولانيه، بس اللي هيفرق بس ان هي تبقى بلون البانيو. يعني القوه والمتانه اللي احنا شفناها دي هتبقى الضعف. هنعمل الطبقه التانية وبعد ما هنعملها هنرجع نصور ونشوف الشغل بعد ما خلص. خلصنا شغلنا وعملنا الطبقه التانية. فتحنا ميه علشان نشوف الميول. الميه بتجري على فتحه الصرف على طول، والميول ممتازه، مفيش ميه بتقف خالص، مفيش مكان الميه بتركن فيه اصلا. الميه صفت طبعا، مفيش وميه خالص واقفه في الجناب او في حته واقفه فيها الميه. جربنا القوة المتانة وجربنا الميول، خلصنا شغل، حلينا المشكلة اللي عندنا وعالجنا المشكلة اللي كانت عندنا علاج دائم من غير ما نغير البانيو، من غير ما نكسر سيراميك. حلينا المشكلة اللي عندنا في أقل وقت ممكن من غير أي بهدلة للمكان. زي ما احنا شايفين البانيو اتصلح، وجربنا كمان البانيو. شفنا البانيو وجربنا القوة المتانة وجربنا الميول، والمهندس محمد هيقول لنا كلمة على الشغل اللي احنا عملناه. ربنا يكرمك يا باشمهندس حسين. انا باشمهندس حسين من اسكندريه، يعني جاي بعد يومين ما شاء الله شغل ممتاز. البانيو كان المفروض هنكسر الحمام والسيراميك والدنيا بدون اي حاجه من الكلام ده كله. عمل البانيو فوق ممتاز صراحه. تسلم ايدك، ربنا يكرمك. يعني الله شغل يسلمك. محترم جدا يعني. الله يسلمك يا باشمهندس، واحنا تحت امر حضرتك. ربنا يكرمك. لو في اي حد عنده اي حاجة احنا تحت امر حضرتك. ربنا يعزك.